السلام عليكم. إيران تبعت برسالة تهديد إلى أمريكا عبر دولة خليجية. إن لم تكن مشتركا في القناة فاشترك، وإذا كنت من المشتركين لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو. حذر وزير الخارجية الإيراني يوم من تداعيات ما وصفه بالمغامرة الأمريكية في المنطقة، قائلا إن أي عمل مشابه محتمل ستقع عواقبه على عاتق واشنطن. وبحسب بيان الخارجية الإيرانية، أكد وزير الخارجية الإيراني في اتصال هاتفي مع نظيره القطري ضرورة مشاركة دول المنطقة في ضمان استقرارها بعيدا عن التدخلات بما وصفه التحركات الأمريكية بالمشبوهة. وفي وقت سابق من اليوم قال وزير الخارجية الأمريكي إن بلاده لن تكون رهينة الابتزاز النووي الإيراني، مضيفا: لقد زرع النظام الإيراني عدم الاستقرار مهددا الولايات المتحدة وحلفائها. وفي الأسبوع الماضي قالت تقارير إن إيران عززت دفاعاتها الجوية حول المنشآت النووية تحسبا لأي تطورات عسكرية مفاجئة في ظل التوتر بين طهران والاحتلال الإسرائيلي وواشنطن التي تواصل استعراضها العسكري في منطقة الخليج. من جانبه أكد قائد بحرية الحرس الثوري الإيراني الأدميرال علي رضا ثنكسيري استعداد القوات البحرية لحماية الحدود المائية والدفاع عن مصالح إيران الإسلامية وأمنها، في الوقت الذي تحذر فيه طهران من أي مغامرة أمريكية قد تشعل حربا كبرى في المنطقة. في الأخير، إذا كنتم من المهتم بهذه النوعية من الأخبار لا تنسوا الاشتراك لتتوصلوا بالجديد، وشكرا.